السلام عليكم عرب الديزاد، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها العشرة غير عشرين. اليوم درنا la grasse matinée pour une fois، كل يوم تبكار، mais هكا كون بكري، زعما نوض بكري، قعدت في بلاصتي، ما بغيتش نبوجي parce que الطقس راه بارد، راه 6 degrés. يوم الحد، bon week-end ناس الغربة، تحياتي الخالصة إليكم. درت لكم تانيك la vidéo عريضة هكاك باش تشوفوا شوية، surtout الصباح هنايا مع بولفار تاع la Macta شوية خاوي وكلش. دوك نقد نسيي نفيلميكم كيما هكا باش تشوفوا mieux في اللي يكون يتفرج les vidéos تاعنا في la télé، هكاك تستمتع mieux. الطقس راه بارد خو، وا 6 degrés خو، 6 degrés. البارح فوتو معانا une matinée ما شاء الله، ومازال باقيين quelques vidéos ان شاء الله دوك نبعثهم tout à l'heure كي نريح كي نتقهوى نسي نبعث لكم هذوك les vidéos، راهم باقيين واحد 3 ولا 4 مع المغني، عندكم ما تضحكوا. و après عندي واحد الصوالح نقضيهم في ال centre-ville كيما مداري، soit مريح ولا ماشي مريح، toujours راك فاهم الدنيا هادي toujours تخليك تجري. Donc عندي صوالح هناك نقضيهم من ال centre-ville، toujours بال sac à dos تاعي اللي قليل نصرف، اللي قليل نجيب واحد الامانة تانيك من ال rocher. Donc راك تعرف كاين شي صوالح اللي نتوما ما تشوفوهمش، فاهم؟ كاع النهار وانا نجري، اميره كاع النهار هو يجري، يا خويا يا خويا. شوف مرسيدس تاع بكري تاع la belle époque، با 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 واقفة يا خويا بولفار تاع la Macta. صباحا غادي نتقهوى، ما غاديش نتقهوى في قهوة هنايا عند بشير خونا parce que ما كاينش la CAPS. Donc c'est la troisième fois وانا جي عندهم ما عندهمش CAPS تاع 24000، فاهم؟ Alors غادي نبدلو قهوة، غادي نروحو نتقهوى في ال Petit Paris، نديرو فيها قهوة تما، لقينا وين نريحو ولا نريحو في la place Carnot ولا، المهم نتقهوى وين كاين la CAPS. هذه هي. الطقس دار عباك ما غلطش وراها البرد. شي شوف هادي 2 jours 3 jours كاع قول كاع une semaine ولا كان الطقس vraiment حامي، وصلت حتى 28 degrés ومن بعد دروك 6 degrés. Alors فاهم. والبارح صبت امطار غزيرة ما شاء الله، نحمد الله عز وجل في مدينة مستغانم. صرات كيما نهار اللي رحنا في Alger، نهار اللي رحنا للعاصمه بنهار تاع الجمعة انا والمغني، كي وصلنا كانت امطار غزيرة. باه مستغانم كذلك كي وصلنا كان الحال شوية مغيم، ومن بعد صبت النو شابه، ديك النو ديك الرقيقة هذيك ما شاء الله. فوتنا نهار vraiment شباب. ودوك تشوفوا كيفاش partie تاع البوليطه ما تفرجناهاش. دوك كي نوصلوا القهوة نزيد نقصروا شوية les DZ. كاين واحد السيد راه جاي نعرفه ونعاود نقصر معاكم. OK les DZ، les DZ عاود ولينا. تلاقيت مع واحد جاري وبغيت نسقسي على امه، الله يشافيها ويعافيها ويشافي جميع مرضى المسلمين. Alors فاهم، c'est pour ça j'ai stoppé la vidéo. غادي نتقهوى والله لا تلفت، نتقهوى بالك في la place Carnot، نروحو نتقهوى les DZ place Carnot. والبارح اخويا l'équipe nationale شوية حبسونا قلوبنا والله العظيم. حنا جايين على بالك ما تفرجناش partie، انا تما تقريبا كاع ما تفرجتش، قاعد تنقطع عليه عندي l'application، mais في الطريق ما كاش ال réseau، des fois يجي des fois يروح، راك فاهم. ومن بعد وصلنا على ال partie في deuxième mi-temps، كنا هنا في سوغرال سوغرال. Alors على بالك، وكي جينا جايين من مستغانم وتقول طاكسي ما كاش طاكسيات كاع. Alors شا درنا؟ جينا في clandestin. خاطر شوف انا نعطيكم un conseil، كي تكون في مستغانم لخوتنا العبابسه، كي تكونوا في مستغانم كي تفوت 3 تاع العشية. ما كاش طاكسيات كاع العام في مستغانم، ما كاش طاكسيات، الركبة vraiment قليله. وكي تكون la période كيما هكا، par exemple كيما البارح كانت البوله وكلش، alors là دير حسابك باللي تاريك ما كاش طاكسيات. البارح حنا وصلنا انا ومغني، كانت الزوج تاع العشيه، alors من الزوج تاع العشية وحنا نقارعوا، والله ما كان طاكسي parce que كانت البوله وكلش، راك فاهم. عشينا دايرين clandestin، شحال حنا ما متعافرين حنا وياه. En fin de compte خرج لنا كما قال لك ناس ملاح وراجل، سلموا عليه، خونا حسني. الاولى قالنا 100 mille، 100 mille، 100 mille، 100 mille. ايا قعدنا متعافرين حنا وياه، خلاها لنا 90 mille، alors que normalement طاكسيات غير 40 mille، 40. معليش، عباك هادي تصرا، ça arrive هكاك. انا même صرات لي، même في وهران صرات لي واحد deux fois ولا trois fois، راك فاهم. ما كاش طاكسيات، t'es obligé تجي مع ال clandestin، sinon تقعد في مستغانم، راك فاهم نفسك كيف تبات تما. Alors اللهم تعطوها بكري، مستغانم faut pas dépasser 3 تاع العشيه. وكي تكون هكاك بولا ولا عفسه ولا midi ولا avant midi باش تعاود ترجع. هذه هي، طاكسيات vraiment قليل، ركبه قليله. Même منا باش قلعنا الصباح، راكم شفتوا في la vidéo، كان déjà واحد الاول قلع والزاوج. قعدنا بالك انا ومغني قريب ساعة غير ربع ولا حنا نقالعو باش عمر فاهم. مستغانم ركبه vraiment قليله. وكما شفتوا مدينة مستغانم ما شاء الله، مدينة مضيافه، ناسها مضيافين وما شاء الله. دوك تشوفوا quelques vidéos راهم باقيين ونتلاقوا. غادي نروحو نتقهووا ولا ديزات، صاي بديت نجوع مع حبست الريجيم. غادي نروحو نديرو فيها قهوة ونعاودو نولو. OK les DZ. شوف العباس كي شابه، كي تكون حيه مغيمه والبرد. Bâtiment ليدو يا بدي، برادو، برادو مشي ليدو، برادو، برادو مشي ليدو. مشيتك ولد بلاد، مشيتك بيع البيض. شي زعق اميرال. Bijouterie حلت هنا يا خو، ماشي كانت opticien هنا. فندق الجزائر. غادي نخرجوا في la place كارنو، راكم تعرفوا بالعباس دروب les DZ.